لابتي لابتي يا حي من لابه، وايلي وايلي هذي مناسبها، من تطاول عليها تنتف أشنابه، ويتعوذ يا هزت مناسبها، الوفا لابتي في راس مرقابه، من قديم الزمان هذي مطالبها، لابتي لابتي للطيب كسابه، في طريق الوفا تتعب نجايبها، الوطن ما تدنس حفنة ترابه، دونها الروح ترخص ما نحسبها. بديت بلي كون الكون سبحان، رزاق بالاسباب عمي الدراويش، من بعد ذكر حان بدع المثل حان، في موقف ما فيه عذر ومناحيش، اجيك يا الممدوح يا عالي الشان، نجي يا ابو مطلق بعيد المناويش، انت هديب الشام شيال الاطنان، زومان شيال الحمول المباليش، دعوتك عندي يا البناخي لها شان، تعيش يا نسل الرجال النواحيش، زحول الرجال مطوعة كل فسقان، روس الرجال اللي على الطيب حميش، انتم هل الجدع سلايل سليمان، ضد العنيد اللي يدور التباليش، نجي هل الطولات ذربين الايمان، اللي على فعل المراجل مداغيش، دمتم بخير بجاه خلاق الانسان، مجيب يونس بالبحور المواحيش، من عزوة دايم لها الطيب عنوان، رجالهم دايم بعيد المناويش، مسكتين الورع يوم اللغشان، في ساعة بها الشوارب مكاليش، سهم المنايا يا عوى الذيب سرحان، يلقى العشا من ضربهم ناقض الريش، وانصار يوم فيه عجن ودخان، عدوهم تكثر عليها الختريش، ما لي مقاصد يوم دونت الالحان، الا الوفا يم بعدين المغابيش، سلام يالحضار من كل الاوطان، عداد من كبر بوقت المغابيش، سلام نحله من شهاليل هتان، بالعود الازرق للوجيه المباشيش، قولوا معي يعيش يعيش سلمان، ابو فهد اخو فهد قول ويعيش، سيف العروبه طوع الانس والجان، قضى على حزب الفتن والبخاشيش، ويعيش محمد سيفنا السيف شامان، سيف يفلش صام للراس تفليش، سيف يشيل الراس من فوق الامتان، يطع على روس السباع النواهيش، حفيد ابو تركي مواريث مرخان، ثبت روسيها على كنس الجيش، عبد العزيز اللي قمع كل فتان، صقر العروبه لمها عقب تطشيش، اخوان نوره من صواريم حوران، ضد اللدود اللي براسه نغاميش، انا معزي صفوة عيال ويلان، بقدامنا ندوس روس المحانيش، وصرنا بعد هذا قرابات واخوان، وبعد الفقر توفرت لقمة العيش، من يعمل الاحسان يجزى بالاحسان، عدوهم داقت عليها الخشاخيش، ما بين ابو تركي وما بين راكان، محمد رعى الروية بعيد المناطيش، محمد رعى الروية قمع كل شيطان، معهن خزاها للقلوب المغاشيش، لهم الولا منا على طول الازمان، ما نختلف لو صار بعض التشاويش، ما نطيع فيهم يا ملا كل كاين كان، ما نطيع فيهم يا ملا كاين كان، ما نستمع لأقوال عماش وعميش، حنا بني وايلنا المجد من كان، نطع على روس الخباث الخفافيش، أهل الخبث لي على قلوبها ران، ألي تنبش خايب القول تنبيش، حنا جنود الحق والفعل برهان، نزعل اليوم من الوطن جان بهنيش، حنا بني وايل مواريث عزمان، جموع تهدي رافعين النخاشيش، ولي يبي عن خاف يلقول تبيان، ولي يبي عن خاف يلقول تبيان. كل قوم ولع الناس تروى المعاطيش، ومنا مصوت بالعشا براس ما بان. يوم الجفاف ويوم قل المعاويش، وكل القبايل نعم ما فيه نقصان. تشهد لهم جرد السنين المغابيش، وعندي سوال محير كل الاذهان. يوم انت خالف على ويش، دنيا دنية ما توزن ميزان. قارون ما فاد كثير المحاويش، عندي دنيا دنية ما توزن ميزان. قارون ما فاد كثير المحاويش، التفرقة فيها مذلة ونقصان. من دون ربعك لو تعزويت حتيش، تمت بذكر لي على الخلق ديان. هو الرجاء يوم الوادم مبليش، وصلوا على المبعوث من نسل عدنان. عد النبات وعد وبل المراهيش. الشاعر والراوي سعود بن ضفيدع العنزي. وهذه القصيدة قلتها بالمناسبة التي أقامها الشيخ سطام بن حمد المرتعد العنزي للشيوخ وأفراد قبيلة ولد سليمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.